وعليكم السلام ورحمة الله. قلت لك بنتي بيها جن ما يقبل يطلع. اي عمي جيبها جيبها المريضة. تعال ابوي تعال يمي. الله اكبر. انت جن لو جنية؟ جني. احكي. اطلع. جني. اطلع. ما اطلع. اطلع. ما اطلع. تطلع ما تطلع. ما اطلع. انا ما تطلع مو؟ ما اطلع. اطلعك بطريقتي الخاصة. اظل اركض وراكم اني؟ اظل اركض وراكم؟ احكي وياك. انت جن لو جنية؟ جنية. من وداكم على هذا الجسد؟ نسوان لو زلم؟ ودونا العقاب. الله اكبر. انت يهودي لو مسلم؟ يهودي لو مسلم؟ مسلم. مسلم؟ بس انت بهذا الجسد؟ لا، انا وواحد وياي. من هذا الواحد؟ انا ومرتي. انت ومرتك. انت شو اسمك؟ جان. مرتك شو اسمها؟ جانية. جانية. لا بس انا راح اطلعك. ما اطلع لين انا قاعدة برقى مكان. وين بيتكم؟ بيتنا بالعراق. وين بالعراق؟ زيونة. زيونة. ارقى مكان. وين بزيونة؟ مكان خاص هذا ما ادليك. ارقى مكان. وقاعد تكشخ. على من لا جار؟ عليك على مرتك. انا وياها بالنص. ليش ما تغيرين هاي المنطقة؟ يعني وين اقعد؟ قاعد على ابو ناس احسن لك. الانترنت على اليمين. الانترنت على الجسد. على الجسد. شو وقت ناوي تطلع من هذا الجسد؟ ما اطلع. لا بس انا راح اطلعك. اطلع مو؟ ما اطلع. تتعب. جيبوا لي النعال.